بسم الله الرحمن الرحيم. خش يلا خش تعالى ورايا. بسم الله الرحمن الرحيم. اخيرا وصلنا بيتنا الجميل. يا تعبت اول النهارده، مواصلات وحاجة تقرف. مش قادر. بيتنا تاني. لا مش عايز اروح من ده، برجع تاني الغردقة. الايام كانت جميلة قوي. فاكر لما كنت مش عايز افتكر لو بقى ارجع للدراسة. معلش. اخيرا وربنا الواحد استمتع والله. 5 ايام زي الفل والله، كانت ايام جميلة. وانت ايه رايك كده في ال5 ايام اللي احنا قعدناها؟ مستمتع وجاي مستمتع كده للدراسة ولا ايه الكلام؟ والنبي بقى ما تفكرنيش، لسه ناقص شهر. ليه يا ابني؟ ما انا وديتكم مصر بفلوس قد كده وجاي تقول لي ما تفكرنيش؟ ليه يا انت ناقصلك شهر؟ ايوه ناقصلك حوالي 25 يوم من الشهر كمان. معرفش الواد ده ماله. طب خلاص يا بابا، انا هقوم بقى اغير الدش عشان انا حرام موت. ماشي يا اخويا، خش معايا. يا سلام، الواحد والله باين ان هو جه هنا والله. كانت ايام جميله اقسم بالله. الواحد كان عايش احلى 5 ايام في حياته في الغردقه دي. يا لهوي، يا بخت اللي عايشين هناك والله، يا بختهم. الواحد كان عمال يلعب. الواحد كان ما بيعملش اي حاجه في حياته الا 3 حاجات: ياكل وينام ويلعب. هم ال3 حاجات دول اللي انا كنت بعملهم هناك. كانت حاجات جميله. واحد اول ما جينا بقى يبدا الدراسه بقى ويبدا القرف. انا زهقت والله. مش عايز ارجع تاني، مش عايز قصدي ابدا الدراسه بقى وحاجه تقرف. انا عندي فكره حلوه. احنا ننام دلوقتي عشان الساعه بقت 3:15. اتاخرنا قوي في المواصلات وكده، فالساعه بقت ايه 3:15. انا هنام واشوف بكره بقى ايه، اشوف هعمل ايه بكره. ماشي، ننام احسن بقى. آه. مين اللي عمال يتصل ده؟ بيتك يا عم، مش وقتك، عايز انام يا بقول. انت بتقول ايه؟ ده بيقول ايه؟ ده بيخرف ده ولا ايه؟ انا اقوم لك بقى. بقول لك وحياة امك، ده عبيط ده ولا ايه؟ ده عايز ابويا يموتني فيها. ده احنا لسه جايين اول امبارح يا اسطى. ابويا مش هيرضى. هقول له ايه؟ مش هيرضى والله، ما هيرضى. مش هيرضى يا اسطى. عايز انام والله، الله يخرب بيتك. قمتني رايح انام. اسجله فويس احسن. يا اسطى والله مش هيرضى، احنا لسه جايين اول امبارح من الغردقه وعندي 5 ايام. يعني انا لو قلت له هات جنيه دلوقتي هيموتني، ما بالك بقى لو قلت له هات 500 400 جنيه عشان نخرج؟ انت عبيط يا اسطى. امشي يا اسطى والنبي، مش ناقص، عايز انام. عبيط ده ولا ايه؟ 400 500 جنيه عشان نخرج تاني؟ انت عبيط يا ابني. ده عايز ابويا يموتني. يا اسطى والله انا كمان عايز اخرج معاك يا اسطى، بس اعمل ايه يا اسطى؟ لسه جاي ابويا هيزعق.
بص بس عشانك انت والله ما خرجتش معاك، انا هحاول اجيبها له كده، اقول له صحابي طالعين هيخرجوا يعني وكده، اشوف هيقول لي ايه. انا خايف ما يقعدنيش في الشقه، هجرب. بابا حبيبي اللي ماليش غيره، احلى اب في الدنيا. انت ما نمتش ولا ايه يا حاج؟ لا نمت. ما نمتش ازاي بقى؟ ده انا صاحي بقى يجي ساعتين ونص ولا حاجه. يا دوبك بص قعدت افطر، فطرت وقعدت اسمع مسلسل شويه عشان زهقان والله. فلو عايز تاكل اكل جوه. ماشي يا بابا، انا هقولك على حاجه بس، سيبك بس من الاكل وسيبك من كل حاجه دلوقتي. انا هخش اكل دلوقتي، هقولك بس على كلمتين وهخش اكل. قول يا اخويا. حبيبت ايه؟ لا والله يا حاج مفيش حاجه. ده واحد صاحبي ايه كان بيقول لي تعالى نخرج وكده، عشان ما خرجتش معاه بقى، ورحت المصيف وكده ما خرجتش معاه. فلو تديني مثلا 500 400 جنيه، 400 جنيه بس، اخرج معاه بس نروح القاهره كده ولا حاجه. معلش يعني بعد اذن. وخلي بالك كده تقريبا انت بتتشل او بتموت، معرفش.